السلام عليكم حبايبي، انا جيت وجبتكم هاد الطويجن هذا الكفتة مع البطاطا حلوة، كيجي غزال، كنتمنىكم تجربوه. يعني كيجي معسل غزال. ما تنسوناش بالاشتراك والتعليق وسميتو partage. جزاكم الله الف خير. ما تنسوناش تشاركوا معنا في المواقع اخرين بحال انستغرام، تيك توك، تيليجرام والفيسبوك بنفس السمية. وشكرا بزاف بزاف على التعليقات ديالكم وعلى ال partage ديالكم، وشكرا وكنبغيكم بزاف من القلب للقلب. شكرا متابعي، بلا بكم راه ما مطلعش القناة، بكم باش كتوصل القناة. جزاكم الله الف خير، تحياتي لكم كاملين.